كل عام وانت بخير يا كورال. كل سنة وانت سالم كورال. ركبت معكم بس مشان لكم رحلة سعيدة، بتمنى انكم تنبسطوا. انت مانك جاية معنا؟ ماني جاي. نلتقى. أمير شو عم تعمل؟ يبدو انه رح نخطفك فريحة. كوراي، قديشها صعبة مو هيك؟ بس نوصل رح نخبر أهلها، ماشي؟ أمير كيف بتعمل فيني هيك؟ أنا شو بدي أحكي لأهلي هلا؟ فريحة ليلة وحدة بتكذبي كذبة، شو رح بيصير يعني؟ كذبة وحدة. بدونك ما حبيت روح، وكنت بعرف إنك ما رح توافقي. ماشي عصبي علي، بس عصبي بس نرجع. وأهلي؟ ما بتستاهلي يا فريحة.